تسمع الحكي ماله شو يقول هو؟ نزل ايده. اسمه نزل ايده. ما يقبل احكي شنو؟ لا تتجاوز على ضيفي. غير اخذ لك خيره، تريدني لو لا؟ أنا انت آسف. تخاف؟ بلش الحلقه. تخاف أنا اطلع لي آسف. بقلبك؟ بلش، انا اسف. تخاف اطلع لي بقلبك مثلا؟ توكل أنا بالله شيخنا. هذا أضربه انتهيت الحلقة شيخ. تضرب منو يضرب؟ أضربك أنت. لا انت ولا 10 مثلك غير لا أخذيك. أضربك. يا قاعد مكانك. كافي يعني كافي يعني لا، كافي على استغفر الله. كافي على كافي. استغفر الله. كافي استغفر الله. كافي كافي. عيب عليك، انا اكبر منك، عيب راح عليك. خليك ساعة. راح اقلبك ترى، راح اقلبك. اقلب عبارتك، اقلب عبارتك شيخ هاي. علاء عوف علاء. علاء عوف. علاء عوف علاء. شنو هذا؟ بويا راح اقلبك منه، راح اقلبك. يلا اقلب. راح اقلبه، راح اقلبه. اقلب، هذا موبايلك. راح اقلبه. علاء. هذا موبايلك. راح اقلبه. لا. ما يخالف، ما يخالف. فاسدين. ما فاسدين. يخالف، ما يخالف، خله، ما يخالف، ما يخالف. علاء.